بسم الآب والابن والروح القدس، إله واحد، آمين. أنا هسمع المزمور 140 من صلاة النوم. واي اسمعي في شوم. يا رب إليك، يا رب إليك صرخت فاستمع لي، أنت تقيل صوت دلالي، إذ ما صرخت إليك، فإذ ما صرخت إليك تستقم صلاتي كبخور قدامك، كبخور قدامك ليكن رفع يدك ذبيحة مسائية. ضع يا رب حافظا لفمي وبما حصينا لشفتي، ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيتعلل بعلل الخطايا مع إناس فاعلي الاسم. لا ولا أشترك في ولائمهم، فيقدمني الصديق برحمة ويوبخني، فيقدمني الصديق برحمة ويوبخني. أما زيت الخاطئ فلا يدهن رأسي، لأن صلاتي أيضا ضد رغبتي مش شريرة. جهل جهل أقوياءهم عند الصخرة، يسمعون كلمتي اللينة مثل شحم الأرض، انشقوا على الأرض، بددت عظامهم عند الجحيم. لأن عيوننا إليك يا رب، توكلت عليك، فلا تقتل نفسي. احفظني، من الفخ الذي ينصبوه لي، ومن شكوك، الفاعل الاسم، يسقط الخطاه في شباكهم، واكون انا وحدي حتى يجوز، الاسم. هللويا.